ازيكم يا جماعه؟ معاكم اسلام حسن وحلقه جديده من برنامج كلام في الكوره والفانتزي. وحشتوني جدا. ودينا رجعنا للفانتزي تاني، رجعنا لوجع القلب تاني، رجعنا للتفكير والهم وهنجيب مين ونسيب مين ومش عارف ايه. بس قبل اي حاجه انزل اخبط لايك، اعمل لنا كومنت، قول لنا توقعاتك ايه للموسم الجديد، قول لنا التارجت بتاعك ايه في الموسم الجديد، عايز تكسب الفانتزي ولا عايز تعمل ايه. شير الحلقه لو انت من المتابعين بتوعنا، لو انت مش من المتابعين بتوعنا واول مره تتفرج على الفيديو اشترك القناه، فعل جرس التنبيهات، ادعمونا بقى، ادعمونا عشان خاطر المشاهدات يعني من قبل ما نرجع للفانتزي كده وهي مش عاجباني ومحبطه بشكل كبير قوي. عايزين نوصل للقناه ل 10000 مشترك ونعدي ال 10000 بقى ونوصل لل 15000 وندوس بقى كده والموضوع يبقى احسن الموسم ده. يعني شجعوني عشان خاطر الموضوع يبقى اكثر حماسه واكثر استفاده في الفتره اللي جايه. ده رقم واحد. رقم اتنين، احنا عندنا اكونت على التيك توك، عندنا اكونت على الانستجرام، عندنا اكونت على تويتر، عندنا اكونت على الفيسبوك. انت شوف انت من هواة ايه واعمل لي متابعه. يعني انت لو من هواة الفيديوهات القصيره، مش عايز فيديوهات طويله زي اليوتيوب والكلام ده، عندك على التيك توك. التيك توك ماكسيمم الفيديو فيه 3 دقايق، هتلاقيني بطلع لك بفيديو 10 ثواني 15 ثانيه اديك المعلومه في حقنه كده زي ما بنقول. لو انت ما بتحبش النوتيفيكيشنز كتير بتاعت اليوتيوب، ما عندكش يوتيوب، عايز تعرف الحلقه نزلت، عندك على الفيسبوك بننزل الحلقه على طول باللينك بتاعها عشان تتفرج عليها. لو انت بتحب الاخبار السريعه والقرايه والمناقشه عن طريق تويتر، هتلاقينا على تويتر، هتلاقينا على كلاب هاوس، هتلاقينا في كل حته. اعمل لنا فولو في كل حته عشان خاطر تستفيد باكبر قدر من المعلومات وتكون سابق غيرك، عشان خاطر انت اللي تاخد الخطوه الاكتر الاعلى اللي تفرق بيها عن غيرك من المنافسين بتوعك في الفانتزي وفي الدوريات اللي انت فيها. طبعا الدوري بتاعنا دوري كلام في الكوره زي ما هو، اللي معانا من السنه اللي فاتت يجدده، واللي مش معانا هيلاقي الكود بتاعه تحت في الديسكربشن. عندك كل حاجه تحت في الديسكربشن، لينكات كل الاكونتات بتاعتنا واللينك سوري والكود بتاع الدوري بتاعنا برضه هتلاقيه تحت في الديسكربشن. تاني حاجة عايزين نقولها قبل ما نخش برضه في حلقتنا، وهي ليها علاقة بالفانتزي شوية، نصيحة أخوية خدوها من أخوكم. ما تخليش الفانتزي تخسرك دينك او تخسرك حياتك. تخسرك دينك بمعنى ايه؟ الصلاة يا جماعة، في ناس كتير قوي ممكن تهمل الصلاة بسبب ماتش عايزة تتفرج عليه، بسبب الفانتزي عايز يظبط فرقته والكلام ده كله. نصيحة مني ولوجه الله بلاش. احنا في الاول في الاخر دي لعبة، انت مش بتعمل حاجة عشان خاطر مثلا ايه. بص، مش عايز ارغي كتير بس نصيحة مني، ما تخسرش دينك بسبب لعبة. انت بترفه عن نفسك، فما تخليش الترفيه يأثر على علاقتك بربنا. حياتك بقى يعني في ناس كتير قوي الفانتزي بيأثر على بيتها، بيأثر على شغلها، بيأثر على علاقتهم مع اصدقائهم اللي بيتنافسوا مع بعض. لا يا باشا، دي لعبة، ركز، دي لعبة. اخر نصيحة حابب اقولها لك قبل برضو ما نبدأ الفيديو بتاعنا، غالبا الفيديو ده ممكن يكون طويل شوية فمعلش سامحوني، واتمنى ان انتوا تشوفوه للاخر لان المعلومات فيها هتكون ثرية جدا وقيمة جدا وهتساعدك في انك تعرف تظبط فرقتك في البداية. ايه هي النصيحة الاخيرة قبل ما نخش في الفيديو؟ النصيحة الاخيرة ان انت لازم تحدد هدفك من الموسم من قبل ما يبدأ. هل انت هدفك المنافسة وان انت تعلي من الرانك بتاعك وان انت عايز تكسب الفانتزي وان انت عايز تطلع الاول على العالم وتكسب وتبقى الاول في الدوريات اللي عندك وتكسب زمايلك وتكسب في الهيد تو هيد مع زمايلك؟ ولا انت الهدف من الاكونت بتاعك اللي انت عامله او الهدف من اللعبه كلها عندك هو الترفيه واللعب والحماس والكلام ده كله؟ لان ده هيفرق معاك في تلقيك للمعلومه. لو انت من الناس اللي عايزه تركز وتعلى وتكسب الفانتزي وتبقى الاول علام والكلام ده كله، هتبدا تاخد المعلومه مني او من غيري وتفلترها. لان انا هقعد اقول لك هات وهات وهات وبيع وبيع وبيع، وانت في الاخر الماكسيمم ترانسفيرز بتوعتك هم 2. فانت بتقوم واخد كلامي وبتفلتره وبتعرف تطلع مين الاثنين اللي هتبيعهم ومين الاثنين اللي هتشتريهم. انما لو الهدف بتاعك هو الترفيه واللعب والفاني وان انا اقعد احفل على زمايلي واسف على ده واترول على ده، ممكن اشتغل بالماينس عادي واشتغل الوايلد جارد بدري والفري هيت بدري وعادي جدا، واخد كل اللعيبه بتاعت اسلام اللي قال لي ابيعهم واقوم بايعهم وكل اللعيبه اللي قال لي اشتريهم واقوم مشتريهم وما يفرقش معايا. فكل ده هيفرق معاك في ايه؟ في ان انت تعرف تتلقى المعلومه صح، تستخدمها صح طول الموسم. فما تضغطش على اعصابك، ما يجيلكش ازمه قلبيه، ما تقعدش بقى يا لهوي ما جبتش فلان، يا لهوي ما بعتش فلان. حدد هدفك عشان تعرف تتلقى المعلومه صح وتنفذها صح. نروح بقى للفانتزي، واول حاجه هقول لك عليها في الفانتزي الموسم ده
فرقتك استحالة تعرف تلم فيها كم من نجوم كبير، الاسعار في السما يابا. فان انت تعرف تلم كم من النجوم الكبير ده زي المواسم اللي فاتت، انسى. صلاح، دي بروين، برونو، الثلاثه دول ب 37 مليون، اكتر من تلت ميزانيتك في 3 لعيبه فقط لا غير. فاردي ب 10 ونص، اوباميانج ب 10، سون ب 10. ايه الاسعار الخزعبليه دي؟ فان انت تعرف تلم النجوم الكبيره في فرقه واحده مش هتعرف. فانت لازم تركز شويه بقى في نصايح الناس اللي بتديك نصايح، اللي هو منهم انا العبد لله او غيري. تركز قوي لان احنا هنضطر كتير قوي ان احنا نلجا للعيبه الرخيصه او اللي سعرها قليل. بلاش الرخيصه دي عشان انا بشتمهم، مش يعني. شوف اللعيبه اللي سعرها قليل. فاحنا لازم نركز مين اللي سعره قليل وهيكون المردود بتاعه كويس، يعوضني عن النجم الكبير ابو سعر كبير اللي انا ما عرفتش اروح اجيبه بسبب ميزانيتي. احنا هنبقى عاملين بالظبط اللي هو ايه، هنعدل الكم الجاكيته هتضرب، نعدل الجاكيته الكم هيضرب. فلازم نعرف نظبط فرقتها. هتقول لي لا انا هجيب يا عم دي بروين وصلاح ومحرز وبرونو ومش عارف ايه، هتلاقي نفسك مش عارف تجيب مهاجمين، هتلاقي نفسك دفاعك بقى في الشلاحات وكله ما بيطلعش كلين شيت. فزي ما قلت لك ركز كده واستهدى بالله، ومش لازم يكون هدفك جلب النجوم، لا احنا هدفنا جلب النقاط بس. نخش بقى يا سيدي على اول فقره كالمعتاد، هنبيع مين؟ تقول لي هنبيع مين؟ لا انا اللي متعود عليها، لا مش هنبيع مين، مش هنجيب من مين. الموسم لسه ما بدأش، وطبيعي ان مستوى اللعيبه احنا لسه ما نعرفش عنها حاجه، بس في بوادر، يعني في ضوء بيجي لك من بعيد كده يقول لك ابعد يا اسلام. ابعد عن مين؟ هتلاقي اسماء كتير قوي، وانا بقول لك وجهة نظري، وانت في الاخر راجل كبير وعاقل. انا كنت ناوي اعمل الحلقه دي بالمراكز، اللي هو اقول لك المركز الفلاني هات كذا، المركز الفلاني هات كذا، بس قلت لا، انا شايف ان من وجهة نظري الافضل ان انا اجيبك اقول لك الفرق دي تجيب منها مين وتركز عليهم، وانت راجل كبير وعندك مخ وتعرف تظبط فرقتك. انا مش همسك ايدك ولا افتح الاكونت واعمل لك التشكيل بتاعك. فاحنا في البدايه هنبعد او مش هنجيب نيوكاسل، بيرلي، نوريتش، واتفورد. هتقول لي واتفورد؟ يعني بص هعلق لك واحده واحده وانا بتكلم كده. واتفورد اسماعيل صار وتروي ديني وفوستر اسمه بخمن مش بشمن، حارس مرمى واتفورد اسمه بخمن، هو الماني بتتقال بخمن. المهم يعني الناس دي كلها انت ما تحسنيش ان اسماعيل صار ده اللي هو ليونيل اسماعيل صار ده ب6، يعني ما فيش غيره ب6 يعرف يطلع نار من بقه. بص، لكل قاعدة استثناء، اللي انا بقوله لك القاعدة وهرجع اقول لك الاستثناء، ودي تطبقها على كل كلمة هقولها لك في حياتي. كل كلمة بقولها دي القاعدة، واكيد هيكون ليها استثناء. هقولهم لك سريعا كده كاسماء وما تستغربش لان هم كتير، ولو في استثناء هقول لك الاستثناء بعدين، انا مش هسيبك. ارسنال، برايتون، بيرلي، برينتفورد، نيوكاسل، نوريتش، واتفورد، وولفرهامبتون، كريستال بالاس، ساوثهامبتون. 10 فرق. هتقول لي ايه ده يا لهوي، ده نص الجدول. هقول لك نص الجدول، بس زي ما قلت لك ما هو لكل قاعده استثناءات، ما احنا هنكمل بيهم، وفي نفس الوقت احنا عندنا 10 تانيين نجيب منهم. انت مش مطلوب منك على فكره انك تجيب من ال 20 فرقه، ما هو ال10 هيلعبوا 10، اكيد في 10 هيتغلبوا و10 هيتعادلوا كده يعني، فاهم ولا ايه؟ طيب اديني قلت لك ان لكل قاعده استثناء، خد يا عم الاستثناء عندك اهو. ايفان توني، مهاجم برينتفورد، 6 راجل جايب حاجه و30 جول في الشامبيونشيب، مهاجم خطير جدا، لازم نجيبه نستفيد بيه كده. ده بوكي بتاع زمان بقى. وعلى ذكر بوكي، فكك من بوكي، ممكن تبص على كانتو اللي هو ب5.5، ممكن تكمل بيه في نص الفرقه كده او في نص الجدول عندك لو ما انتقلش، لان في كلام كتير قوي ان هو هينتقل، ممكن لويست هام او استون فيلا. مش عارف استون فيلا ناوي على ايه الموسم ده. في عندك برضو اوبافيمي او روميو، الاثنين ب4.5، واحد مهاجم وواحد نص ملعب في ساوثهامبتون، ممكن تكمل بيهم ثالث على الدكه، ثالث انا بفكرك اهو ثالث. ممكن برضو تبص على خيمينيز، يعني اتس خيمينيز ما ينفعش ننساه، مش بما اني قلت لك وولفرهامبتون يبقى وولفرهامبتون باللي فيها، لا خيمينيز طبعا. عندك بين وايت، مدافع ارسنال المنتقل من برايتون، ده ضمن مكانه اساسي في فرقته شور يعني، وب4.5 عادي تجيبه. عندك ساكا برضو غير كده من ارسنال ما رجحش. عندك سانشيز حارس مرمى برايتون، ملكيته 22.9، ما ينفعش تهمله، هو حارس ممتاز، بس باقي الفرقه في البطاطا بصراحه، انا مش متوقع لهم حاجه واو قوي الموسم ده. في حاجه برضو مهمه جدا خلي بالك منها، اغلب الانتقالات اللي حصلت
سواء من داخل انجلترا او حتى من بره انجلترا، لعيبه حتى الان هي ما ضمنتش مراكزها اساسي في فرقها. وزي ما قلت لك برضو لكل قاعده استثناء، يعني تقريبا الوحيد اللي ضمن مكانه اساسي في فرقته هو بين وايت منتقل من برايتون لارسنال. انما جريليش، هل جوارديولا هيلعب هو اساسي ولا هيلعب ستيرلينج اساسي؟ لان خلي بالك من حاجه، ستيرلينج ده من ابناء جوارديولا، لما يرجع هيكون الوضع ايه؟ احنا شفناه لعب 10 دقائق في الماتش بتاع ليستر بتاع كاس الدرع الخيريه، بس الوضع مستقبلا ايه؟ الوضع مع بدايه الموسم ايه؟ ستيرلينج لحد دلوقتي رجع التدريب بس اللي هو ايه، ما دخلش القايمه. بس هل عايز يريح ستيرلينج ويبدا بجريليش؟ هل هيلاعب جريليش ناحيه الشمال ولا هيلاعب جريليش بلاي ميكر في حاله غياب دي بروين، وساعتها هيكون جريليش هو الاحتياطي بتاع دي بروين ومش هيلعب اساسي وستيرلينج هو اللي هيلعب ناحيه الشمال؟ الدنيا غامضه ومش واضحه خالص. لعيبه كتير قوي، سانشو مش عارفين وضعه ايه. في لعيبه زي ما قلت لك الاستثناء بقى، يعني لعيب زي لوكاكو ده لو راح تشيلسي لازم تجيبه، بس غالبا هتلاقيه فوق ال 11. فطبعا هتكون لازم تدمر فرقتك. يعني يا رب نتمنى ان هو ينتقل من قبل ما الترانسفيرز تبدا او من قبل ما الموسم يبدا، عشان خاطر ما نعرفش ما ندبش محك في الفرقه كده عشان نضطر نروح نجيبه كده. اديني قلت لك يا عم تبعد عن مين، وقلت لك برضو وجهه نظري في اللعيبه المنتقله حديثا لفرقها. واحد برضو زي بونديا ضمن ان هو يلعب اساسي بسبب انتقال جريليش، ده الاستثناءات. عندهم برضو داكا بتاع ليستر سيتي، برضو ده مش ضامن هيلعب ولا مش هيلعب على مين، يعني على فاردي وإيناتشو، ما هو برضو بالعقل كده. فلازم تفكر الاول قبل ما تعرف انت هتجيب مين، ولازم برضو تخليك حريص في الاول، اعمل فرقتك في الامان في الاول، شوف الدنيا ماشيه فين، استنى لما الترانسفيرز تخلص. الترانسفيرز هتخلص اخر 8، فاخر 8 دي يعني هيكون في اسبوعين هيتلعبوا قبل ما الترانسفيرز تبدا او قبل ما الترانسفيرز تنتهي. فغالبا ممكن تلاقي هاري كين بيلعب مع توتنهام قدام مانشستر سيتي الماتش الاولاني، وتلاقيه بعد كده رايح على مانشستر سيتي. طبعا لو راح مانشستر سيتي تجيبه وش، اديني قلت لك اهو. نمسك باقي الفرق بقى واقول لك هتجيب منها مين. اول فريق هنمسكه فريق استون فيلا. اوعى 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 ما تجيبش ايميليانو مارتينيز، نسبة ملكيته 38.9، يعني الواحد كلين شيت منه بمقام 10 باي حارس انت هتجيبه هيديك على وشك من اول جوله. واستون فيلا عامله ترانسفيرز جامده جدا وعماله تلم في لعيبه جامده جدا، يعني غالبا الموسم ده عايزين ينافسوا على مركز مؤهل لليوروبا ليج ان ما كانش اكتر من كده. مشروع شبه مشروع ليستر ايام لما خدوا الدوري. فتخلي بالك جدا من استون فيلا، وتخلي بالك جدا من ملكيه ايميليانو مارتينيز. عايز تجيب من الدفاع، وجهه نظري لحد دلوقتي هم ما دعموش الدفاع بحد قوي. انا شايف مات تارجت افضل واحد فيهم، يليه ماتيو كاش، غير كده ما تعكش. في نص الملعب زي ما قلت لك بوينديا ضمن مكانه اساسي بعد انتقال جريليش لمانشستر سيتي، هيكون هو البلاي ميكر الاساسي. طب داني انجز ولا واتكنز؟ انا من وجهه نظري لحد دلوقتي بقول لك خليك مع واتكنز، لان احنا لحد دلوقتي مش عارفين سميث هيلعب باي خطه. بس اللي انا متاكد منه ان هو مش هيضحي بواتكنز. هو مش جايب داني انجز عشان واتكنز مقصر معاه في حاجه فهو جايبه بداله، لا، هو غالبا يا اما هيودي واتكنز جناح يا اما هيلعب بواتكنز وانجز الاثنين المهاجمين. ففي نص الملعب هتكون هي التضحيات. انت عندك واحد زي ماكن، عندك واحد زي تراوري، عندك واحد زي الغازي، اسماء كتير قوي في نص الملعب هيتم التضحيه بواحد او باتنين منهم عشان خاطر انجز وواتكنز وبوينديا الثلاثه هيلعبوا. وممكن ببساطه شديده في بدايه الموسم تلاقي انجز مريح على الدكه عشان خاطر بقى ان هو لسه ما انسجمش والكلام ده كله. فالامان في بدايه الموسم او في الجوله الاولى تبقى مع واتكنز مش مع انجز. تشيلسي، نصيحه مني مع تشيلسي، بطل اوروبا غالبا هينافس بشكل كبير قوي على الدوري الموسم ده، بس كل تدعيماته لحد دلوقتي هي كلام، مفيش حد لسه بدا. هم لحد دلوقتي على فكره ما جابوش حد. في كلام على كوندي المدافع بتاع اشبيليه، في كلام على لوكاكو مهاجم انتر، مين هيجي وهيجي امتى؟ فنصيحه مني بلاش اكتر من لاعب مع تشيلسي. ليه؟ اولا جدولهم مش قد كده، هيلعبوا كريستال بالاس يليهم ارسنال يليهم ليفربول، فالجدول مش قد كده. ثانيا لسه لما نشوف التدعيمات، انا مضطر اعمل لك الحلقه دلوقتي عشان الدوري خلاص هيبدا، فلما يبدا يعمل تدعيمات. يعني انا بقول لك على حاجه، لو جابوا كوندي في الدفاع روح هات مندي حارس المرمى، مع انه ب6 وده مبلغ بالنسبه لي غالي قوي على حارس مرمى، بس ساعتها انت كده مطمن ان دفاع تشيلسي ده مع توخل صباح الفل الراجل يجيب فينا جون، اللي هيجيب فينا جون هنحسبه له ب3، فساعتها تجيب مندي وانت مطمن عشان انت هيجي لك شلال كلين شيتات منه، وممكن تجيب معاه كوندي كمان. دلوقتي هقول لك لا ما تجيبش مندي. طب نجيب مين من تشيلسي؟ والله هم في اسمين، هافرتز
ده بالنسبه لي فنش الموسم اللي فات حلو جدا، عامل بري سيزون اكتر من ممتاز ب 8.5، فالسعر برده مش عالي قوي ومش قليل قوي. او ماونت ب 7.5، لعيب لا غنى عنه في تشيلسي، بيلعب كل الماتشات فانت ضامن ان مفيش اي روتيشن ممكن يصيبه. يليهم تشيلويل. وزي ما قلت وباكد عشان خاطر لو الصفقه تمت بعد الحلقه وقبل ما الدوري يبدا، لو لوكاكو جه تشيلسي حاول تجيبه قبل ما الموسم يبدا، لان هيكون سعره غالي عشان تعرف تبيع مين وتجيب مين قصاده. لان لوكاكو لو جه من بعد الجوله الاولى ولقيت سعره فوق ال 11 او فوق ال 10 هتضطر ان انت تجيبه بتغييرتين او بثلاثه، فساعتها زي ما قلت لك هتضرب مفك في فرقتك هتبوظها خالص. طيب نجيب مين من ايفرتون؟ كالفرت لوين اتصاب في التسخين بتاع مباراة مانشستر يونايتد اللي اتغلبوها 4-0 في البري سيزون، لسه ملعوبة امبارح. فالوضع ايه مع كالفرت لوين؟ نركز، لو هو مصاب خلاص. ريتشارلسون على فكرة غالبا ممكن ما يبدأش الموسم، برضه مريح من بعد الاولمبياد، لسه لاعب ماتش اول امبارح. فالوضع ايه في هجوم ايفرتون؟ ما يطمنش. لو كالفرت سليم ممكن تجيبه، ريتشارلسون ما تجيبهوش دلوقتي. طب امال هنجيب مين؟ هما اتنين، يا لوكاس دين ب5.5 يا بيكفورد. وانا ما كنتش بحب اقول بيكفورد، بس بيكفورد بصراحه عمل يورو اكتر من ممتازه، مستواه اتطور جدا. تغيير بقى انشيلوتي ببينيتيز دي هي اللي مقلقاني، بينيتيز مدرب دفاعي، فعشان كده انا اخاف ان الفرقه ما ولا باعت حد ولا جابت حد كمان، فزي ما هم موجودين فخليك برضو حريص قوي من ايفرتون. فلوكاس دين اوكي، هتجيب بيكفورد يبقى بلاش لوكاس دين طبعا، ما تعملش دبل في مركزين كده يضيعوا منك الكلين شيت بسهوله. ليدز يونايتد نجيب منها مين؟ قبل ما اقول لك تجيب منها مين هقول لك ابعد عن دفاعها تماما، في خازوق كبير قوي مستنيك اسمه دالاس. دالاس يا جماعه نزل في التشكيله في الفانتزي على انه لاعب نص ملعب. في البري سيزون بيلسا لعب كل الماتشات باربعه ورا، فدي مشكله. هل دالاس هيكمل مدافع في 4 ورا ولا هيلعب نص ملعب وهيلعب فيربو لحد دلوقتي ما نزلش الملعب، فالوضع الدفاعي ونص الملعب مع ليدز لحد دلوقتي ما يطمنش. ده رقم 1. رقم 2، هم تقريبا ما كسبوش ولا ماتش في البري سيزون ودخل فيهم زربيح اجوان، فانا ابعد عن دفاعهم ورايح دماغي وابعد عن دالاس بدل ما اجيبه في نص الملعب. لان زمان او الموسم اللي فات انا كنت بفرح بدالاس. ليه؟ لان هو كان مدافع وبيزيد كتير وبيلعب في نص الملعب، فالماتش اللي ما بيعملش فيه حاجه ويطلع كلين شيت كان بيطلع لي ب6 نقط فانا برقص. انما المره دي لما ما يعملش حاجه وما يطلعش بكلين شيت ويطلع لي بنقطه ولا بنقطتين، انا هعمل بيه ايه دلوقتي؟ هو في نص الملعب، في نص الملعب من غير كلين شيت يبقى هي هيلا نقطه او 2. فدالاس ده بالنسبه لي ابعد عنه خالص لانه خازوق كبير قوي، انا شايف ملكيته كبيره، مش عارف ليه الناس مش واخده بالها من النقطه دي. ده رقم 1. رقم 2، ممكن تستعوض عن دالاس بمين؟ بهاريسون. هاريسون هجومي اكتر، هاريسون بلاي ميكر او وينج، فانا اجيب واحد بيلعب في مركزه عشان يفيدني، عشان يكون مردوده الهجومي اكتر من مدافع بيلعب في مركز غير مركزه او متقدم سيكا بس جوه نص الملعب. اجيب مين تاني؟ عندك رافينيا، عندك بامفورد اللي اتطور بشكل كبير قوي مع انه ب8 يعني والله وغليت يا تفاح. نجيب مين من ليستر سيتي؟ عندك من ليستر سيتي شمايكل ب5 الى حد ما 5 في حارس مرمى الموسم ده برضه ممكن تكون مقبوله لو انت عارف تظبط فرقتك. عندك بيرتراند الباك الشمال اللي انتقل لهم من ساوثهامبتون، مع الغيابات الكتير في دفاع ليستر غالبا بيرتراند هو اللي هيلعب على طول لان هو شبه ما عندهمش باك شمال غيره او ما عندهمش باك اشول غيره. كاستاني وجاستن مش باكات شمال، مش شول، ما بيلعبوش برجلهم الشمال. كذلك في الدفاع تجيب امارتي وانت مطمن، ده ب4 الا لو اشتروا مدافع، لان هم لحد دلوقتي عندهم مفيش غير سيونشو وامارتي، هم دول الاثنين المدافعين بس، فده ب4 وهيلعب اساسي. ده حاجه ممتازه جدا، توفر معانا نص ولا توفر معانا مليون نحطهم في اي حاجه من الهم اللي مستنينا بعد كده في نص الملعب. طيب فاردي ولا ايناتشو؟ انا هقول لك وجهه نظري واجري على الله. انا شايف او حاسس ان الموسم ده هيكون موسم انتقال السيطره الهجوميه من فاردي لايناتشو. ايناتشو هو اللي هيتألق الموسم ده، والموسم ده هيكون بداية في انخفاض مستوى فاردي، لان الموسم ده انا شايف اولا بحكم سن فاردي ممكن يكون هو ريح راحة كويسة فترة الصيف دي من بعد ما الدوري انتهى، ممكن يبدأ كويس انما مش هيستمر كويس. النشاط والحيوية والشباب مع كليتشي ومعاهم كمان داكا، دي بالنسبة لي برضو مؤشر لحاجة، ان بريندر روجرز عايز اللعيبه اللي بتمتاز بالسرعات في الهجمات المرتده، لان هو
ما عندوش بلاي ميكرز كتير حلوين في نص الملعب، هما بس بارنس وماديسون، وماديسون ممكن يمشي، فساعتها مش هيبقى غير بارنز، وبرده بارنز عنده عنصر السرعه، فهو محتاج السرعات مع فاردي بحكم سنه ممكن ما تساعدوش او ما تسعفوش ان هو يكمل موسم قوي. مين اللي ممكن يلعب موسم قوي بهذا الريتم او بهذا الشكل؟ إناتشيو وداكا. ليفربول وانت مغمض طبعا، روبرتسون او ارنولد، اكيد مش الاثنين، واحد ب7 وواحد ب7.5، شوف انت عايز مين فيهم. ملكيه ارنولد اعلى، بس مش الملكيه اللي هتاثر بشكل كبير قوي، عشان احنا شفنا ارنولد الموسم اللي فات مش هو ارنولد اللي بيعورك لو انت معاك روبرتسون ومش معاك ارنولد. فغالبا انا شايف ان الناس ماشيه على الاسم بس، وان الملكيه دي ملكيه خادعه، وان ارنولد وروبرتسون الموسم ده هيبقوا زي بعض. ممكن يكون ارنولد مريح شويه عشان روبرتسون لعب يورو، بس اسكتلندا خرجت من بدري فهو برده مريح، فهيبقوا سواسيه. صلاح ولا ماني؟ طبعا صلاح ب 12 ونص، ما راحش اجيب ماني ب 12 عشان فرق النص ده، وان الاستمراريه عند صلاح، فطبعا اجيب صلاح في البدايه، وطبعا نسبيه ملكيته اعلى كتير قوي من ماني، فطبعا ب 12 اجيب 12 ونص اجيب صلاح. غير كده بلاش، ما تعملش دبل. الناس اللي هتجري تجيب فان دايك مع ارنولد او مع روبرتسون، احنا لسه في بدايه الموسم، بلاش دبل دفاع من ليفربول او من اي فرقه في بدايه موسم. بص انا هقول لك نصيحه وما تستغربهاش، وهشرح لك ليه، وزي ما قلت لك انت صاحب قرارك. لو تقدر تبدا الجوله الاولى بس من غير مانشستر سيتي وتوتنهام يبقى احسن لك. ليه؟ اولا مانشستر سيتي لسه خسران كاس الدرع الخيريه، فهيخش قدام توتنهام مش عايز يخسر من توتنهام، ده رقم واحد. رقم اتنين، توتنهام نفس القصة، عايز يبدأ الموسم بداية كويسة، فمش عايز يخسر من مانشستر سيتي. مانشستر سيتي بطل الدوري، مانشستر سيتي خسران الكاس، مانشستر سيتي كاس الدوري الخيرية يعني. مانشستر سيتي هيبقى عايز يكسب توتنهام بأي شكل أو ما يخسرش منه بأي شكل. توتنهام عنده حافز ومؤشر خطر. الحافز هو ان انا ممكن استغل الموضوع ده في مانشستر سيتي وانزل اكسبهم، ونونو بيعرف يكسب، نونو سانتو مدرب توتنهام بيعرف يكسب مانشستر سيتي كويس قوي، وياما كسبهم مع وولفرهامبتون. ممكن يستغل ده في ان هو ينزل يقول لك اكسبهم. وممكن المؤشر الخطر في ناحيه ثانيه ان هو يقول لك لا، مش عايز ابدا الموسم بدايه وحشه في ان انا افتح قدام مانشستر سيتي وخطوطي تتفتح واتغلب منهم، ويبقى انا كده بدات البدايه اللي مش حلوه، وهو مدرب جديد عايز يبدا بدايه كويسه، فممكن في الاخر تلاقي الماتش خلص تعادل، وممكن يخلص تعادل ايجابي ما يفيدناش بحاجه. بس لو انت خلاص مصمم قوي، يبقى من مانشستر سيتي بلاش غير محرز او جندوجان او كانسيلو، دول اللي ضامنين مراكزهم اساسيين. من توتنهام عندك سون، هاري كين، يعني برضو اتاكد لي من موضوع هاري كين ده لحد نهايه او لحد قبل بدايه الجوله، لحسن يروح مانشستر سيتي، او لو ما يلعبش يقول لك ده مش جاهز عشان خاطر نزل التدريبات متاخر. او ريجيليون، لان بعد انتقال روميو المدافع الارجنتيني، ريجيليون هيزيد قوي لان هو مدافع صلب بيلعب الناحيه الشمال، هيامنه حلو قوي. عندك الثلاثه من هنا والثلاثه من هنا، وظبط فرقتك يا معلم. مانشستر يونايتد كبدايه موسم، لوك شو طبعا، برونو فرنانديز طبعا، جرينوود طبعا. هتقول لي طب اشمعنى دول؟ هقول لك لان اي حد تاني ممكن يهز مركز من مراكز الناس دي مش موجود. الوحيد اللي ممكن يتهز مركزه هو جرينوود، وهيكون بمين؟ بسانشو اللي لسه لحد دلوقتي ما شفناهوش فطبعا لا، او هيكون براشفورد اللي مصاب فمطول، او هيكون بمارسيال اللي برضو ما شفناهوش لحد دلوقتي. فدول الثلاثه الامان، والثلاثه اللي مستمرين في التالق في البري سيزون ومختمين الموسم كويس جدا. يبقى احنا نبدا بالثلاثه الامان لحد ما نشوف الدنيا فيها ايه. عندك من ويست هام تركز لي بقى ايه؟ يا كريسويل يا كوفال، واحد من الاثنين، مش الاثنين طبعا. طبعا كريسويل مع الركنيات مع الاسيستات الاكتر، بس انت ممكن توفر نص من كوفال من كريسويل تحطه وتجيب في لعيب تاني وتجيب كوفال ب5. عندك سعيد بن رحمه عامل بري سيزون اكتر من ممتاز، ومع انتقال لينجارد لمانشستر يونايتد المكان ده خلاص سعيد بن رحمه هيستحوذ عليه وهيلعب فيه باريحيه وهو متالق جدا. عندك انطونيو، ونصيحه مني هات انطونيو، ابدا الموسم بانطونيو، اكسب خيره زي ما بقول، زي ما يعني اكسب خيره وخد مني. عندك 2 لعيبه حط عينيك عليهم. غالبا ويست هام لو لعب 4-2-3-1 هتلاقي الثلاثه اللي تحت انطونيو، سعيد بن رحمه ناحيه الشمال، يارمولينكو ناحيه اليمين، بوين بلاي ميكر. ده لو لعب 4-2-3-1، والاثنين اللي وراهم هيكون ديكلان رايس وسوشيك. فالثلاثه دول لو لعبوا مع بعض هيكون ثلاثي خطر جدا جدا جدا، والثلاثه دول اسعارهم متفاوته، اقدر اجيب منهم اي واحد بناء على البادجت بتاع فرقتي، بس الاكيد اللي ضامن مركزه هو سعيد بن رحمه.
ابدا الموسم وشوف، وحط عينك على واحد من الاثنين دول، يارمولينكو وبوين. انا لو بدرب وست هام والله هلعب بالخطه دي، ويعني ايه وانافس 4-2-3-1 دي، بس هحتاج ان انا اجيب لي فرد الدفاع مدافع كده حلو مع كوفال وكريسويل، وممكن مع ديوب، مع مش فاكر مين المدافع الرابع اللي يلعب معاهم، بس بصراحه هتكون فرقه خطيره جدا. ديكلان رايز، سوشيك، قدامهم بوين بلاي ميكر، على يمينه يارمولينكو، على شماله سعيد بالرحمه، قدامهم انطونيو. يخرب بيت دي فرقه. هختم معاك الحلقه بحاجه اسمها مكسرات الفانتزي. ايه هي مكسرات الفانتزي؟ مكسرات الفانتزي دي نوعين من اللعيبه. نوع غالي شويه بس ما ينفعش نهمله، لازم نذكره، وانت على اساس فرقتك تقدر تجيب منهم او ما تجيبش. النوع التاني هو اللعيب الرخيص اللي سعره قليل، اللي ممكن ما يلعبش بس ممكن نجيبه ونستفيد بان هو رخيص، وناخد الفلوس دي نحطها في حته ثانيه ونرميه تالت على الدكه. النوع الاول هيكون مين اللعيبه دي؟ روبن دياز ب6، اديرسون حارس المرمى ب6، سميث روي، تيرني، جوتا ب7.5، سوشيك ب6. دي لعيبه ممكن تجيب تعلي من كواليتي الفرقه بتاعتك، وفي نفس الوقت هي اسعارها يعني مش رخيصه ومش غاليه. طب مين اللعيبه اللي ممكن تجيبها وترميها على الدكه وتخليها تالت كمان؟ اللعيبه بقى اللي هي ب4 وب4.5. عندك محمد النني ب4.5 وممكن يلعب اساسي، عندك هوليجيت، عندك ايت نوري، عندك حراس مرمى نوريتش كرول وجان، واحد ب4.5 وواحد ب4، عندك بيسوما ب4.5، عندك بخمن وفوستر الاثنين الحراس بتوع واتفورد، واحد ب4 وواحد ب4.5. لو فوستر اللي بدأ وكان ب4 واللعب هو اساسي هتكون ميزه توفر النص ده. عندك ووكر بيترز من ساوثهامبتون، عندك دافي من برايتون ب4. يا عالم هيلعب ولا مش هيلعب؟ غالبا الثلاثه اللي هيلعبوا في الثلاثي بتوع برايتون ويبستر ودانك وفيلتمان. لو لعب فيلتمان في نص الملعب يمين غالبا هتلاقي دافي هو اللي بيلعب اساسي وب4 ممكن تجيبه، هيفيدك يعني. حتى لو انت ما لعبتوش اساسي في فرقتك هيفيدك ان الدكه بتاعتك تكون فيها لعيب بيلعب اساسي، عشان خاطر لو اللي ينزل لك باي حاجه ان شاء الله بنقطه. عندك جيلمور من نوريتش رايح لهم اعاره من تشيلسي ب4.5 برضو. يا عالم لو لعب في نص الملعب يدي اريحيه لكانتويل ان هو يهاجم براحته جدا. دي المكسرات اللي احنا قلناها. طبعا هتقول لي الكابتنه مين؟ الكابتنه في نهايه الحلقه معانا سيبها للي قلبك يختاره في اول جوله، لان الموضوع زي ما قلنا احنا مش شايفين فرقه واقعه ولا شايفين فرقه جامده. انت ببساطه شديده ممكن تقول هوبا انا بقى هشوف حد هيلاعب نوريتش وكابتنه، وتلاقي نوريتش كسبته لان انت ما شفتش نوريتش اساسا. فانت خليك في المضمون واللي في ملكيته عاليه شويه، زي مين؟ زي برونو، زي صلاح، زي سون، زي هاري كين. انما بقى الريسكات في الكابتنه في الجوله الاولى طبعا لا. في النهايه بشكرك جدا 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 لو انت وصلت معايا للجزء ده من الفيديو. انا بشكرك جدا على سعه صدرك ان انت استحملتني وكملت معايا للجزء ده من الفيديو. يا ريت لو انت مش مشترك في القناه تشرفني بالاشتراك في القناه، فعل جرس التنبيهات، انزل تحت اكتب لي كومنت قول لي ايه رايك في الحلقه، وقول لي ايه المطلوب في ان احنا نطور نفسنا في الحلقات اللي جايه. اشترك في جميع البلاتفورمز بتاعتنا، على التيك توك، على الانستجرام، على تويتر، على الفيسبوك. ادعمنا عشان نكمل، عايزين نوصل القناه ل 10000 مبدئيا. في النهايه كان معاكم اسلام حسن، اشوفكم في حلقات جديده. سلام.